اليوم غادي تريب عماره، اليوم غادي تريب هذيك خيتي. سيداتي وسادتي، انا المعطي مدرب ديال الملاكمة والجيدو وكره القدم. من البطلة غيتا، واش ما خايفاش من هذه المقابله؟ انا المعطي داخل هذه المباراة بروح رياضيه. ولكن حنا كنعرفوا باللي البطلة ما غيتا كاينش اللي انا. تبارك الله هي راها صحيحه ودات بزاف البطولات. عاود اش قلتي؟ ولكن تتبقى هي الاقوى. اش غيتا؟ اصل البطلة غيتا. كنحس بالبرد وليدي، البرد البرد. كيفاش البرد ابا؟ راه كاين الصهد. امك ركبات فيا التونية، ركبات فيا البرود، ركبات فيا الغموليه. ظهري كان فيه ال gazon يا عباد الله. نصف عمري دوزته مع امك، كنعس في السطح مع الدجاج. مسكينه الله يرحمها، كان عزيز عليها تربي الدجاج. تربيني حتى انا وليدي، ربتني حتى انا. احيانا وليدي احيانا كنت كي جيت مع الدار غير 5 ديال الدقائق في الليل، كتقول لي طلع طلع للسطح نعس مع اصحابك. شكون هما صحابك ابا؟ دجاج سيري يا. اش كاين؟ الجيران كلهم كيتشكاو منك ابا، حشومه عليك. شو ما مرض الشيطان يا وليدي، ثم الغلطة ماشي ديالي انا، الغلطة ديالك انت. ديالي انا ابا؟ ايه ديالك انت، كتمسقوا انت وامك دايرين البيق والحلاوي وانا مطلعيني فوق السطح. والله يهديك، راك بعقلك، ما ديرش الضحك في راسك. با راه بغيت نضرب لك حل في البيض. وانا مالي؟ ضرب لك حل في الصفر كاع، وانا مالي شغلي؟